بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الموت وما بعده لا مفر منها، سنمر بها لا محالة. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فلا مفر من الموت أبدا، كل نفس ستذوق الموت. ولو عشت 100 من السنين، وإلى الله المرجع والمصير، والفوز الحقيقي ليس في متاع الدنيا، ولكنه في النجاة من النار والخلد في الجنة. فيا رب اجعلنا من عبادك الفائزين. الموت هو مجرد انتقال من عالم إلى عالم، ومن رحلة إلى رحلة جديدة. إن كنت من المجتهدين فزت بنعيم القبر والبشرى عند البعث، وبظل العرش في الأرض المحشر، ودخلت الجنة بأمر الله بسلام. وإن كان العكس والعياذ بالله، جعلنا الله وإياكم من أهل الفوز والنجاة. يقول الله سبحانه وتعالى: لكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: الناس نياما فإذا ماتوا انتبهوا، يعني نياما في الدنيا يظنون أنها الدار المملوكة التي سيعيش فيها إلى الأبد، فيسعون إلى الشهوات ولا يفكرون في الموت ولا حساب، حتى إذا ماتوا انتبهوا إلى الحقيقة. وإن الدنيا ما هي إلا دار مستأجرة يمكث فيها المرء يوما أو بعض يوم، ثم يسافر إلى الدار الآخرة، فإما روضة من رياض الجنة، وإما حفرة من حفر النار، والعياذ بالله. والكل على قدر عمله واجتهاده فيها. وقد ذكر لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صورتين لهذا اللحظة: لحظة قبضة الروح وبداية الرحلة إلى دار الخلد، وصورة للعبد المؤمن والأخرى للعبد الفاجر أو الكافر. الصورة الأولى العبد المؤمن. إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة، نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، حتى يجلسون منه مد البصر. ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه، فيقول: أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى مغفرة من الله ورضوان. قال: فتخرج تسيل كما يسيل القطرة من في السقاء، فيأخذها ملك الموت.
نتخيل هذه الصورة كأنك فيها ملائكة، أي ملائكة الرحمة يستقبلون الروح بسعادة، ووجوههم كالشمس المضيئة، يجلسون من صاحب الروح مد بصر، أينما ينظر يراهم، وأعدوا له كفن من الجنة وريحة طيبة أعدت لصاحب الروح. ثم يأتي ملك الموت عليه السلام يطمن الروح الطيبة فيقول: اخرجي إلى مغفرة ورضوان، مغفرة للذنوب كلها ورضوان من الله، فتسيل كأنها نقطة ماء تسقط من فم زقاجة، تخرج من غير مجهود ولا تعب، أي راحة وأي اطمئنينة هذا، وأي جزاء منتظر لك أو لك. وهذا اللحظة ينسى فيها العبد المؤمن أي لحظة، أي ينسى فيها أي شقاء أو أي لحظة مرت به وهو في تعب وعناء. الصورة الثانية: العبد الفاجر أو الكافر. إن العبد الكافر، وفي رواية الفاجر، إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة، نزل إليه ملائكة من السماء غلاظ شداد سود الوجوه، معهم المسوح من النار، فيجلسون منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه، فيقول: أيتها النفس الخبيثة، اخرجي إلى سخط من الله وغضب. قال: فتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود، يعني كثير الشعب من الصوف المبلول، فتقطع معها العروق والعصب. وهنا الفرق ما بين أهل الجنة وأهل النار، أي ما بين المؤمنين وبين الكفار والفجار، ونتخيل الصورة بينهم الاثنين: أهل الجنة والنعيم الدائم، وأهل النار والعياذ بالله والعذاب في طلوع الروح. يعني أهل الجنة يتمتعون ويفرحون ويمراحون، وأهل النار يتحسرون. يا ليت كل عاصي من المؤمنين يتوب ويرجع إلى الله سبحانه وتعالى. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم: ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. يعني المجرمون يطلبون من الله سبحانه وتعالى بعد ما رأوا الحقيقة، ولكن الفرصة قد انتهت، وبعد الموت يبدأ الفصل الثاني من القصة، ولكنه فصل غريب جدا، فصل لا نهاية له. وتذكر اللحظة التي وقفنا عندها في الحديث السابق، لحظة الموت وقبض الروح. تعال نكمل كي نعرف ماذا حدث. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنا لقاء آخر إن شاء الله.